مشاهدينا الكرام، مساء الخير، اهلا وسهلا بكم في نشرتنا الجويه لليوم الثلاثاء 19 فبراير 2019. وللانطلاقه نتاعو امتازت بدرجه حراره نسبيا منخفضه بالمناطق الغربيه لبلادنا، درجه تحت الصفر بالقاسرين صباحا، ولم تتعدى الدرجتين ببقيه ولايات الشمال الغربي، ايضا محليا الوسط الغربي وقفصه. بالنسبه لمناطق الجنوب الغربي بعد ذلك كنا معنيين بنسق تصاعدي لدرجه الحراره القصوى اليوم كانت من بين 16 ل 22 درجه، سجلنا صعودها المستوى العشرين بتونس الكبرى، وكانت في حدود 13 بالمرتفعات الغربيه. ظاهره جويه طلبت منا نصيب من اليقظه وظهور جديده بالمرتفعات، وبعد ذلك نجم نشوفوا خصوصيات الوضعيه الجويه من خلال تسلسل لصور القمر الاصطناعي. سماء اليوم اللي كانت مغشاة بسحب من النوع المرتفع باغلب مناطق البلاد، والسيناريو المتوقع بدايه من فتره ما بعد ظهر يوم الغد هو تشكل منخفض نسبي للضغط الجوي على الجنوب التونسي الجزائري، وتباعا لذلك نشاط رياح شرقيه طلب منا نصيب من اليقظه في فتره ما بعد ظهر يوم الغد. الليله معنيين بظهور بعد سحب باغلب الجهات، امكانيه ظهور ضباب محلي اخر الليل بالمنخفضات والمناطق المجاوره للسدود والغابات، ودرجات الحراره الليله تكون من درجه الى 5 درجات بالمرتفعات، وتراوح الارقام من بين 8 ل 13 ببقيه مناطق البلاد. يوم الغد ان شاء الله بعد تقشع الضباب مازلنا معنيين باجواء مغيمه جزئيا باغلب الجهات، وكما كنت نحكي نشاط الرياح الشرقيه طلب منا نصيب من اليقظه باعتبار امكانيه ظهور دوير رمليه محليه ببعض ولايات الجنوب فيما يخص الحراره القصوى المتوقعه ليوم الغد. فمن المنتظر باش تكون في مستوى 18 بتونس الكبرى، نتوقعوا تزيل 16 درجه بجهه الوطن القبلي بنابل وبقليبيا، على بزغوان وببنزرت ممكن نسجلوا 17 درجه، بمناطق الشمال الغربي تكون في حدود 16 بتبرقه، 16 ايضا ببجه، 17 بجندوبه، 14 بالكيف، و16 درجه بسليانه. بمناطق الوسط نتوقعوا 13 بتالا، 19 بالقيروان بجهه الساحل، 17 بسوسه، 16 بالمنستير وبالمهديه بعاصمه الجنوب صفاقس وقرقنه، نتوقعوا 17 درجه، 18 بسيدي بوزيد، 15 درجه بالقاسرين بمناطق الجنوب الغربي، نتوقعوا 18 بقفصه، 21 بتوزر، بقبلي تصل الحراره القصوى الى مستوى 21 ايضا، 18 بقابس، وببقيه مناطق الجنوب الشرقي للبلاد بجزيره جربه تصل الحراره القصوى لمستوى 19، نتوقعوا 20 بمدنين، 19 بتطاوين، و22 درجه برمده. بالنسبه للملاحه والصيد البحري بسواحلنا الشماليه راح تكون في اغلبها مياه قطاع شرقي، سرعتها من 10 الى 20 عقده. البحر يكون قليل الاضطراب بمنطقه سيرات ومتموج، فقليل الاضطراب بخليج تونس. بالنسبه لخليج حمامات وجهه الساحل تتراوح سرعه الرياح الشرقيه من بين 10 الى 20 عقده، والبحر يكون متموج فقليل الاضطراب صباحا. وبمنطقتي الشابه وجربه وصولا الى جرجيس سرعه الرياح الشرقيه تتراوح من بين 15 الى 20 عقده، والبحر يكون مضطرب. كالعاده نمدكم فكره حول حاله الطقس ببعض المدن والعواصم الاجنبيه. بنواكشوط 31 درجه، بالمغرب الاقصى نتوقع اجواء مغيمه جزئيا، 14 بالجزائر العاصمه، 21 بطرابلس طقس يكون كثيف السحب، بالخرطوم 27، 21 درجه بالقاهره طقس مغيم جزئيا وبشبه الجزيره العربيه، اجواء صافيه بالمدينه المنوره، بمكه المكرمه 21 بالدوحه، 21 ايضا بابو ظبي، 23 بمسقط، بالكويت سماء صافيه 21 درجه، ببغداد نتوقع تزيل 19 درجه، بالشرق الاوسط بدمشق 14، 16 ببيروت، 12 درجه بالقدس الشريف، وباسطنبول نتوقع اجواء صافيه 12 درجه. بالنسبه لاوروبا مازلنا معنيين بالاجواء المعتدله نسبيا، بروما 16، 11 بفيينا، 12 بجنيف، 11 ببرلين، 12 ببروكسل، بباريس 14 درجة، 12 بلندن، 10 درجات بأمستردام، 14 بمارسيليا وبشبه الجزيرة الأيبيرية، ممكن نسجلوا 16 درجة بمدريد، و17 بلشبونة. تطور الوضع الجوي خلال الأيامات القليلة القادمة، مازلنا معنيين يوم الخميس بظهور بعض السحب بأغلب مناطق البلاد، واللي تكون محليا كثيفة بمناطق الجنوب مع إمكانية نزول بعض الأمطار ضعيفة من حين لآخر. فيما يخص الجانب الحركي مازال نشاط الرياح الشرقية متواصل بمناطق الجنوب، إمكانية ظهور دوير رملية محلية، ونتوقع درجة حرارة تتراوح من بين 14 ل 19 درجة بالشمال وبالوسط، تكون في حدود 10 درجات بالمرتفعات، وبالجنوب ممكن نسجلوا أرقام من بين 17 إلى 21 درجة. البحر يكون شديد الاضطراب بخليج قابس ومتموج إلى مضطرب ببقية المجالات البحرية. بالنسبة ليوم الجمعة تتنقل التيارات الهوائية لتكون من القطاع الشمالي بالشمال وبالوسط، شرقية بمناطق الجنوب، نشطة نسبيا قرب سواحل ومعتدة داخل البلاد. البحر يكون مضطرب بكافة المجالات البحرية، ونتوقع أجواء مغيمة جزئيا إلى أحيانا كثيفة السحب بالشمال وبالسواحل الشرقية للبلاد، مع هبوب رياح شمالية ممكن نسجلوا تراجع طفيف في درجات الحرارة. موعد الشروق والغروب ليوم الغد، شروق
شروق الشمس بإذن الله يكون في الساعة 7:02 وغروبها في الساعة 6:05. لمزيد من المعلومات والإرشادات نذكركم بقنوات الاتصال الخاصة بالمعهد الوطني للرصد الجوي. تنجموا تزوروا موقع الويب www.meteo.tn، تتفاعلوا معنا من خلال صفحة الفيسبوك الخاصة بالمعهد، ولا تبعثوا إرساليات قصيرة على رقم 85 185. كالعادة قبل ما ندعوكم نذكركم بأوقات الصلاة اليوم الغد: صلاة الصبح بداية من 5:35، الظهر منتصف النهار و40 دقيقة، صلاة العصر في الساعة 3:38، صلاة المغرب في الساعة 6:07، وصلاة العشاء بإذن الله في الساعة 7:31. شكرا على حسن المتابعة والاهتمام، إلى اللقاء.